السلام عليكم خاوتنا، تبعوا شوفوا معنا هذا الانسان، ياك صح؟ الانسان هذا راه في ثلاث ساشيات اللحم في يده، وذيان قول واحد 2 ملايين اذا ماشي اكثر. صح خاوتنا، هذه كانت في رمضان، هاي لك la date. السيد ما نعرف، بالك la boucherie تاع باباه، يجوز direct ما يخلصش والو. ومن بعد هذيك معليش، راه هذيك الخطرة الاولى. ومن بعد هذيك عاود ولنا لنا اليوم بحله جديده، ضرب فيها تحفيفه. هاوليك خاوتنا، راه في ساشيات اللحم خرج، وفوق الساشيات اللحم والقضيان كان فوق هذا مكموندي viande hachée. وشنو viande hachée؟ نساه. ومن بعد هنا واحد من les joueurs تاعنا خرج باش يعيط له. هاوليك جابو، قال له: يا انسان، راك نسيت ال viande hachée تاعك. في بالو السيد خلص ولا c'est bon، كيما اي انسان عادي. في d'abord لا لا، عاود ولا دار la chaîne، زاد دا viande hachée. هاي دوكا تجي في بالكم بلي الشيخ كيما هذا يدير هكا، وهذا اللحم خاوتنا ماشي قال خبز ولا كماليات، ماشي من تما. deuxième fois خرج direct بلا ما يعقب على la caisse. اللي تما حسبت له خلص هذا، كيف هذا؟ سبحان الله. زاد في ساشيات اللحم تاعو، عاود ولا هنايا. ال caissier تاعنا سقسا فلان، قال له: خلص هذا عندك؟ parce que كاين جوج les caissiers. قال له: لا انا ماشي عندي. ما بيت السيد هذا وصل لطوموبيلتو، الاخرين فاقوا باللي او ما خلصش. هاك معايا، ايا واحد من les caissiers تاعنا راح يجري موراه. bon، هاوليك السيد هنا راح طوموبيلتو. خاوتنا، اللي عنده اي معلومة عليه ولا يعرفو يراسلنا. يعني شغل على كبرك ما حشمتش دير هكا، عيب ولا غريب ولا عيب. هاوليك هاو يحبس فيه، او معاه دوكا يهضر مع ال caissier تاعنا. شوفوا خاوتنا واش يدير دوكا، تبعوا مليح. هنايا غير جبد له على القضيان، حبيبنا démarra في وجهه. خاوتنا، هاوليك الانسان هذا، اللي يعرفو طوموبيلتو ولا يعرفو من وجهه يراسلنا، وربي يهديه، والسلام عليكم.